اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم صل وسلم. ما في الوجود ولا في الكون من أحد إلا فقير لفضل الواحد الأحد، معولون على إحسانه فقراء لفيض إفضاله، يا نعم من صمد. سبحان من خلق الأكوان من عدم وعمها منه بالإفضال والمدد، تبارك الله لا تحصى محامده وليس تحصر في حد ولا عدد. الله الله ربي لا شريك له، الله الله معبودي وملتحدي، الله الله لا أبغي به بدلا، الله الله مقصودي ومعتمدي، الله الله لا أحصي ثناه ولا أرجو سواه لكشف الضر والشدد، الله الله أدعوه وأسأله، الله الله مأمولي ومستندي. يا فرد يا حي يا قيوم يا ملكا، يا أولا أزلي يا آخرا أبدي، أنت الغني عن الأمثال والشركاء، أنت المقدس عن زوج وعن ولدي، أنت الغياث لمن ضاقت مذاهبه ومن ألم به خطب من النكد، أنت القريب المجيب المستغاث به، وأنت يا ربي للراجين بالرصد. أرجوك تغفر لي، أرجوك ترحمني، أرجوك تذهب ما عندي من الأودي، أرجوك تهديني، أرجوك ترشدني لما هو الحق في فعلي ومعتقدي، أرجوك تكفيني، أرجوك تغنيني بفضلك الله يا ركني ويا سندي، أرجوك تنظرني، أرجوك تنصرني، أرجوك تصلح لي قلبي مع الجسد، أرجوك تعصمني، أرجوك تحفظني يا ربي من شر ذي بغي وذي حسد، أرجوك تحييني، أرجوك تقبضني على البصيرة والإحسان والرشد، أرجوك تكرمني، أرجوك ترفعني، أرجوك تسكنني في جنة الخلد مع القرابة والأحباب، واشملنا بالفضل والجود في الدنيا ويوم غدي. وجهت وجهي إليك الله مفتقرا،
لنيل معروفك الجاري بلا أمدي، ولا برحت أمد الكف مبتهلا إليك في حالة الإملاق والرغد، وقائلا بافتقار لا يفارقني: يا سيدي يا كريم الوجه خذ بيدي، والحمد لله رب العالمين.